ما تقولش دي فترة خمسين مقدسة وما فيهاش أصوام لأربع ولا جمعة ولا مطنيات ولا صوم انقطاعي ولا أصوام متأخرة، ويعني والقداسات الجلاد بتاعتها بسيطة ومختصرة وخلاص. لا، ده انت تقدر بالقداسات الحلوة اللي بتصليها تحافظ على الحرارة اللي خدتها، بقراية الإنجيل المستمرة، بصلوات الأجبية المستمرة، بالاعتراف المستمر بالتوبة، باليقظة الروحية، بسماع العظات، بالتدريب الروحية، بوسط روحي تعيش فيه، تحتفظ بخزين القيامة ده الحلو اللي خدته، وتحتفظ بأفراح القيامة حتى النهاية. أما إن أنت تقول لك يلا معلش ما النهاردة خلاص خدنا يعني إفراج من إيه؟ وأنت كنت محبوس؟ أنت خدت إفراج، بس إفراج من الإثم والخطية، خدت إفراج من القيود، كنت حر. فلا تدع الحرية فرصة للجسد، لا تكونوا تحت نير مع غير المؤمنين. لازم ناخد بالنا من نفسنا ونعيش في يقظة روحية وفي حرارة روحية، وصلي قداس واثنين وثلاثة على قد ما اقدر، وصلي عشية وصلي تماجيد، واهرب من الخطية هروبي من الموت، لأن الخطية موت. وربنا بعد ما نجلني من الظلم إلى النور، من الموت للحياة، أرجع تاني للموت تاني والظلمة تاني؟ لا تشمتي بي يا عدوتي، لا تشمتي بي يا خطيتي. إن سقطت فإني أقوم. النهاردة يوم قيامة ليا، وقيامة مستمرة. ذاق الموت مرة واحدة. أنا برضو مش عايز أرجع تاني للموت، عايز أعيش في جدة الحياة أو الحياة الجديدة. حبيت أقول الكلمة البسيطة دياتي ليا، صدقوني قبل ما أقولها لكم، بس بقولها قدامكم عشان أنا أقدر أحفظها وتثبت في داخلي، لئلا يستبيح الإنسان لنفسه أنه يتحلل ويتحرر وينحل، فيفقد كل هذه البركات وكل هذه العطايا، وعندئذ يندم ندم شديد. لا يا حبيبي، من هذه اللحظة قول أقوم الآن، وخليك تعيش في قيامة.